ابتهال أخير مبدأ قصيدي بابتهال. وقفة التقدير تبدأ بتقدير القدير. حالة الوقفة ويلا عليك الاتكال، اتكالي بالله الواحد يقرب كل خير ما يبرك للحمول الثقال الا الجمال. وان دعا لازم بني عمي اقب الهدير باسمي وباسمال جبران وعيون، باسمي وباسمال جبران وقروم العيال. الراضي درع جنبي مزبنت الجوير، ارحبوا يا ضيوف واخص تركيب الطلال تستحق الوقفة اللي تشرف يا الامير. ارحبوا يا ضيوف واخص تركيب الطلال تستحق الوقفة اللي تشرف يا الامير. مرحبا ترحيب تنطق عروض الجبال ويتثنى لك صداها بريحان وعبير، فيك تنساق المدايح مثل سوق الدلال والقصيده تحتفي بك مثل سوده عسير. انت في عين الجنوبي بشارة الانتقال وانت كفو للامانة وبالفرصه جدير. الاهالي حبتك لنك محمود الخصال، شوف غلاك يبان حتى على عين الضرير. يا حفيد مخطبين الحرايق والسلال، جدك اشهر من شهر سلة السيف الشطير. بالشجاعه والسياسة وبعزوم الرجال رفرفت خط الشهادة على حد الشهير. واستوت شبه الجزيرة شموخ لا يزال، دام ميراث الزعامه من الاسم الكبير. ورث معزي اساطير في هيئة عيال يحفظون العهد الاول الى اليوم الاخير. سيرة ما هي بتشمل بنص ولا مقال، عادل التاريخ في عهد سلمان الكثير. الملك سلمان يرفع الطريق العقال لن تستطيع المشاعر على العزيز. الملك سلمان يرفع الطريق العقال لانتصر جمع المشاعر على الجمع الغفير. خادم البيتين عطر النبا قمث القبال صامل الميقاف والراس عون المستجير. أبلج في ظله الشعب ينعم في ظلال يوم الاجواء المحيطة سعير وزمهرير. يا ملكنا ترفع البيض في روس الطوال، من بعد قرن تحرم الهقوتنا يطير. محمد وش اللي قال وما يقال، المديح يشيخ والفعل من قطع النظير. يا عريف الجد محمد وش اللي قال وما يقال، المديح يشيخ والفعل من قطع النظير. يا عريف الجد والعبد وعموق الخوال، يا سمي محمد اشرف بشر واخر نذير. ينفتل سحر المحبة مع السحر الحلال والتلافى بكور الابداع وتحث المسير. انت مشرق صبح الامجاد في عيون الليال، وانت معشوق الطموحات من عادك وزير. رؤيتك صارت حقيقة ولا فيها جدال، كل يوم نشوف الانجاز في عين البشير. لا زبن حلم التطور ورا حدود الخيال، ما مع محمد على بوجه حدود الخشير. الرضا يرضي الصعيد السياسي باتصال، وانزعل طلع خصومه مع الباب الصغير. الولا لا قاد همة طويق قال وش تبي يا معزي الثاني يعتبره يصير. حن سعوديين في السلم ولا في القتال، العهد دين علينا ودين الدين غير للملك والدين دخل وشجاعتنا هبال. تندبل لبان يوم عبوس قمطرير، بس ابى استاذنك يا سيدي واعطي مجال. القصيدة طيبة ساس والماضي غزير. مرحبا يا سيدي الفهد تركي بالطلال لين تكمل المرحلة وانت تبقى يا المير. سلام. سلام.